النهارده الجمعة 25 نوفمبر 2011، يوم تاريخي في حياتي كمهندس وفي حياة كل المهندسين في مصر. بعد ما زالت الحراسة اللي بددت أموالنا وضيعت مكتسباتنا وأهدرت مهنة الهندسة، نقابتنا هترجع لنا. وبعد 20 سنة هننتخب. آخر انتخابات كانت في 91، احنا في 2011. فأنا بطالب كل مهندسين مصر إنهم ينزلوا ويروحوا بكثافة وينتخبوا مجلس شرعي يدافع عن حقوقهم ويحمي مكتسباتهم ويبني نقابتهم ويساهم في بناء مصر. أنا نازل دلوقتي أنتخب. السلام عليكم. الجو بره صقيع، مفيش شمس، مغيمة، في مطرة، لكن برضه لازم أروح. أنا مصر، مفيش حاجة هتمنعني إن أنا أأدي واجب الانتخاب. السلام عليكم. السلام عليكم. يا بسم الله. هي دي بقى الاستمارات اللي احنا هنصوت فيها. 1 2 3 4 5. ايه ده كله؟ ايه ده كله؟ بالراحة علينا يا عم، 5 استمارات؟ ده احنا لنا 20 سنة ما انتخبناش. ده احنا كده نتلخبط خالص. دي في ناس كمان ناس ما انتخبتش خالص من اساسه. هتشرح لي؟ ماشي اشرح لي. قول يا سيدي. فعلا في استمارتين مكتوب عليهم النقابة الفرعية. ماشي. أول واحدة مكتوب عليها اختيار رئيس النقابة الفرعية. ماشي اوكي. كام واحد دول؟ أنا هنتخب واحد. ماشي اوكي، على بركة الله. انتخبنا واحد. الورقة الثانية مجلس النقابة الفرعي. طب دي أسماء كتير وشعب كتير، أنا هنتخب كام وهنتخب مين؟ لا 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 لا، مش مستعجل. اشرح حضرتك. قول. أنا محافظتي أسيوط، هنتخب كام؟ 14. طب ال 14 هنتخبهم إزاي يعني؟ من كل شعبة ولا من أي شعب براحتي؟ كل محافظة ليها عدد معين لكل شعبة حسب عدد المهندسين في الشعبة دي بالنسبة لمجموع المهندسين ككل. طيب يعني أنا هنتخب كام مدني في أسيوط؟ 5. طب زميلي اللي في سوهاج هينتخب 5 برضه؟ ممكن يتغيروا حسب عدد المهندسين. ماشي. 1 2. لا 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 لا، ده مش هنتخبه خالص. ده كان متعاون مع الحراسة وكان في لجنة تسيير النقابة وكان بيقف ضد مصالح المهندسين ويبدد أموالهم. أنا هنتخب غيره. 3 4 5. طيب شعبة الكهرباء هنتخب كام؟ 4. 1 2 3 4. شعبة الهندسة الميكانيكية 2. ماشي. 1 2. شعبة الهندسة المعمارية 2 برضه؟ ماشي اوكي. 1 2. شعبة التعدين والفلزات والغزل والنسيج والكيمياء دول كام؟ 1. التلاتة 1؟ اوكي. 1. يبقى احنا كده انتخبنا على بركة الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. 14 عضو بالتمام والكمال. طبعا اي واحد زيادة او نقص الصوت هيبطل. لا احنا كده صوتنا تمام وعلى بركة الله. بالنسبة لل3 ورقات دول خاصين بالنقابة العامة. اوكي. اول واحدة بتتكلم على نقيب مهندسي مصر. ده وضع طبيعي، لازم هننتخب واحد على بركة الله. انتخبنا واحد. الورقة الثانية مكتوب عليها مجالس الشعب. بس ده انت مديني شعبة ميكانيكا بس، فين بقى الشعب؟ دي عشان انا شعبتي ميكانيكا فنددتني ميكانيكا، اللي شعبته مدني هينتخب مدني. ماشي. طيب ايه مجالس الشعب دي؟ عرفنا. مجالس الشعب دي اللي بتحقق
أهداف النقابة من خلال الشعبة بتاعتها. كويس خالص. وإيه حكاية فوق السن وتحت السن دي؟ فوق السن اللي مضى على تخرجهم 15 سنة أو أكتر، طبيعي يبقى اللي تحت السن الذي لم يمضي على تخرجهم 15 سنة. طب أنا هنتخب كم من هنا وكم من هنا؟ 8 فوق السن و7 تحت السن، على بركة الله. 1 2 3 4 5 6 7 8. نيجي لتحت السن 1 2 3 4 5 6 7. طب دي بيسموها الشعب الكبيرة. طب لو أنا شعبتي من الشعب الصغيرة اللي هي كيمياء أو تعديل أو غزل ونسيج، برضه هختار 7 و8؟ أمال هختار كام؟ هختار 6 فوق السن و5 تحت السن، على بركة الله. آخر ورقة يا سيدي دي مكتوب عليها الأعضاء المكملين، بس أنت ما اديتنيش ميكانيكا المرة دي، مديني كله. عشان في الأعضاء المكملين هنتخب كل الناس. طب إيه الوضع بقى؟ الشعب الكبيرة هنتخب كام والشعب الصغيرة هنتخب كام؟ الشعب الكبيرة هنتخب 2 عن كل شعبة، يعني 2 مدني 1 2 و2 كهرباء 1 2 و2 ميكانيكا 1 2 و2 عمارة 1 2، يبقى 8 من الشعب الكبيرة. طب الشعب الصغيرة 1 1 1، ادي 1 غاز وادي 1 كيمياء وادي 1 تعديل، يبقى كده 11 بالتمام والكمال. يبقى احنا كده خلصنا. والعملية الانتخابية أنا قبل ما أجي كنت فاكرها صعبة، لكن هي عملية بسيطة وسهلة خالص وميسرة. وأنا بطالب كل مهندسي مصر إنهم ينزلوا، حتى لو كان الجو برد أو مطرة أو كانت المسافة بينهم وبين النقابة بعيدة، لأن دي لحظة تاريخية، لحظة بنختار فيها مجلس شرعي يحمي مكتسباتنا ويدافع عننا ويدافع عن أهدافنا ويحقق أهداف النقابة ويبني النقابة ويبني الوطن. وأنا بطالب كل الناس إنهم يقبلوا نتيجة الانتخابات. الفريق اللي هينجح هنقول له مبروك، كلنا هنقف وراه ونساعده وندعمه علشان نبني النقابة وعلشان نبني وطننا مصر. مع تحيات تجمع مهندسي أسيوط. يا بلادي يا بلادي أنا بحبك يا بلادي يا بلادي يا بلادي أنا بحبك يا بلادي يا بلادي يا بلادي أنا بحبك يا بلادي يا بلادي يا بلادي أنا